هو انت كل يوم والتاني هتنطلي؟ احنا متطلقين وانا بخاف من كلام الناس. على الطلاق بالثلاثه لردك، بس انا تعبت، جسمي اتكسر من نومه المكتب، هدومي اتوسخت، عايز اخد دش. طب انا هدخلك بس بشرط. ايه هو؟ تبعد عن الباب وتغمض عينيك وتعد لغايه خمسه. اكون انا غيرت؟ ما هو ما ينفعش تشوفني وانا كده، احنا متطلقين. شكلك عامله لي مفاجاه مش كده؟ ما تكسفنيش بقى. طب اوكي، براحتك براحتك. يلا. اوكي اوكي اوكي. ها ما ادخل بص في العقد. لا عادي، بذمتي بذمتي. يلا بذمتي. يلا لا مفاجاه. واحد اثنين ثلاثه. شنطه هدومك اهي، ما حضرها لك من يومها. يلا بقى طرقنا، ما تورينيش وشك يا بنت اخت الشيطان. هردك ردت الميه في زورك، ويكون في علمك بقى انا اتفقت مع هنداوي ان هيردني بعد ما العده ما تخلص، عشان ما يبقاش في الحرام. انا يا حبيبي واحده ما بحبش اخدب ربنا كده. غوايش تاخديني لحم وترميني عظم. يا حبيبي انا واخدك من يومها شغطه. يلا بقى طرقنا. شغطه بقيت سلطان شغطه. ماشي غوايش. كل يا اخويا بالف هنا وشفا. الله يهنيك يا جواهر. انت بتحبيني يا جواهر؟ بص عليك، كلمة بتحبيني دي قليلة قوي على اللي أنا حاساه دلوقتي. يا هنداوي ده أنت حسستني إن أنا ست، ست وليها حقوق كمان. الله أكبر. طب أقول لك على حاجة؟ بس كان غصب عني يعني. بصراحة كده أنا ساعات كنت بحسد غوايش إن هي عاشت معاك العمر ده كله. ما هو ده بقى الموضوع اللي أنا كنت عايزك عشانه. موضوع إيه يا أخويا؟ قول. انا هرد غوايش. ايه ليه؟ ليه هنداوي؟ هو انا يا اخويا كنت قصرت معاك في حاجه؟ لا ابدا، عمرك ما قصرتي. الله عيب، ده انت مية مية جواهر. بس كل ما هنالك كلام الناس، الناس بتتكلم بيقولوا يعني ان انا رميت غوايش وممكن ارميك انت كمان. لا ترميني؟ لا هنداوي، انا ما اقدرش اعيش من غيرك. خلاص يبقى رد غوايش طالما مش هقصر معاكي ولا معاها. اهم حاجه انك ما تقصرش. عيب. الله عيب يا جواهر، ده انا هنداوي والسلطان. هتعمل ايه يا معلم بعد ما الست غوايش لمؤاخذه يعني طردتك هي كمان؟ راحه شويه يالا. ايه هتجربت في الموقف ما تاخد ميكروفون وتقول الكلام ده؟ حاجه غريبه والله. الله الله. ايه مين الصاروخ ده يالا؟ دي بنت ساكنه جديد في عماره الجعر في الشقه اياها يا كبير. الشقه المسكونه؟ اه. يا نهار اسود ومنيل، ده دي لازم انسي بسرعه يلحقها قبل ما جني يلبسها. طب ما تجوزها لي انا يا معلم. وانت انسي؟ وانت شايف يا كبير؟ انت اردي اللي تشوف. هضب شيش هضب. شد كده حرام، ده انت حلاوي.